كيعيط لينا. هو الله يعطيك الصحة. جينا انا والعائلة ديالي للغابه ديال الرميلات باش نفوجوا، لحقاش بالمناسبة ديال العيد فاتح ماي. انا والعائلة ديالي، انا وخالتي هدى العائلة ديالي عندنا طاجين. وهذا اللباس تقليدي كنوجدوه على حساب الاطفال وعلى حساب العطلة ديال المدرسة وعلى حساب فاتح ماي. في هذه الغابة السياحية الرميله في منطقة طنجه كنجيو لهنايا مع الناس هنا كيجيو عاود في العطلة لهنا كنلبسوهم هاد اللبسات، هذا ما اللبسات ديال سوس، لباس تقليدي، لباس ديال سوس كنلبسوهم هنايا وكيجيو لهاد المنطقة هذه، المنطقة غابويه وفيها الهواء طبيعي مزيان وكيجيو يعيشوا هاد الطبيعة هذه مع العائلة ديالهم والاطفال ديالهم وكيجيو يدوزوا هاد العطلة هذه هنايا. الرميله الخاو حنا كنعيشوا فيها الطبيعة منورة الخاو، الله الا ما خلقنا فيها، دي عينك اكله حجره الغرب الدار الليل الخاو. بدل اليوم فاتح اليوم الخاو كتكون الدنيا عابرة رمانو عاوات، الدنيا دائما عابرة في فاتح ماي الخاو. المخزن عاوات، الامن كامل هنايا، خالتو ساومه عاوات، خممش رمانو ديالي. السلام عليكم. اليوم الجو مزيان حيت فاتح ماي، الدنيا عامرة وما كاين لا صداع لا مشاكل، والعوافي ما خليناش العوافي، منعنا العافية في الغابة، هادشي اللي كاين. كاين الاقبال، كاين صراحة الله كاين الاقبال والناس نقية، ما بقاش ديك المشاكل، ما بقاش كريساج في الرميلات، ما بقاش هادشي هذا، هادشي اللي كاين. اليوم جيت الرميلات حيت فاتح ماي، جيت نتسارى ندور، صراحة الاجواء زوينة، كلشي الناس جاو، العائلات، الصحاب، الحباب، كاين اللي كيجيو مع عائلاتهم كيجيبوا الماكلة ديالهم كيجلسوا كيدوزوا نهار زوين. واصلا اليوم عيد الشغل، بنادم يبدل الجو، بقى غير تماره تماره الخدمة الخدمة. شنو نبدل اليوم؟ انا كنجي كل حد، ولكن اليوم في شكال ناس كثارين صراحة، كثار، كبار صغار، كلشي كاين، جميع الطبقات ديال البشر جاو. Je m'appelle Robin, je viens de France, d'Angoulême. Je suis venu ici pour les vacances. Là, c'est mon premier jour à Tanger. Vraiment magnifique, la forêt est incroyable, il fait beau, les vues sont incroyables, l'ambiance est bien, incroyable. جينا اليوم فاتح ماي، جيت مع العائلة نتغداو هنايا، الاجواء مزيونه بزاف، لا غزاله عمره والناس كاملين هنايا، الدنيا غزاله الصراحة، كلشي فرحان، والمهم اجواء رائعة، كلشي العو صغار العو كبار، الوالدين الاباء كاملين كاملين بينا جينا.